الزول ذا مقران افكر قوني هدران الهدرا يجي عندي يبغو يلي كندا ناقل أمريكا ناقل أوروب شرقوني هدران الهدرا يجي تسمى زيجما تموت القبيلة كنت لا الساقيني زي المحالة تسبين غوكلاني ويا نساء غير وكلانا ما وساء غير كيسارة دصا أخممينو غمزوارو هذا يروح 220 أجيا إلا نكاك الحبوس سورتو ثمورت القبايل وروكير نتا ميطوش وروكير نوسود وروكير يزاد وروكير ندغم أثنيت الحبوس أفايني دينا يسنسن أفايني تخمم وقرو ينسن أفايني زران تولنسن الباطل زران تولنسن الباطل يميسلان سمزوغ نسن عرضنا دنتقن أوينا الحبس أرنو يسن خطيات البروسيات قمليون ندا ساون إيه غساقيني غقلاغ 22 جوان 2021 إلا قاعد نينيس بلي le 16 février 2019 يقوياغ داين دين قويني دهان حدثا داين لاني يقازي مثل الخلة عنا ناس ودي قوارا انكواري تسمى شغل لونيفرسيتي قلنا قيالتي غمر كسموت القبايل ناقل فيرماني ثم قرانت مقرغا كان فيرما ثم قرانت شحال لي زونيفرسيتي تقلن غنتسغلن اللي نتد امزوغنا ما كان فلان امزوغن الساقي يفقد العبادة ثنيد محمدا تمطلع ينصوت اللي العالي انكاسبي ربي قوياغد ما تشاسبي ربي السويسور يقوياغد يندي الفايدة إتمور تقويليت إتمور راني ناضنين 4 ناضنين تسدونا كن وحدة من كني غسم 10 نرجو نتراجو غرا إذا غنتسامور القبيلة إذا قلتي لي إيماني سون ديبوندون سواقين سي العلامة كين سواقيني إلا قراني لي منو وإلا قرا نعطل عطاس خاطر تورا لي كلاشنيكوف ولاش ثمطوس ولاش تقشيش ولاش قشيش ولاش قشيش ولاش رقاز ولاش مغار ونسعرا ان كلاشنيكوف انت لي كلاشنيكوف يجي لي كلاشنيكوف كرا وين ريزون كرا إلا قاسي ديبين إلا قاسي يهضر إلا قد يناول خاطر الدنيا ضوا كينيا سورها السنغ كندا السنغ الأمريكا السنغ جابون السنغ الأوروب زران دا شونكل جويجي تاقي كلاشنيكوف خاطر لي تلفزيون تموت القبايل لي راديو تموت القبايل لي جورنال تموت القبايل وتصاحنا راه إيه يحون ربي إلا شغل مال إلا عيسى وين مقارن عيسى الراوي عيسى كخدمة تيجي الراوي عيسى إيه عيسى مثلا شارلمان مثلا إيه سواقين اللي كلاشنيكوفنا إذا غنروحت أدن السوف غسي نحبس النار إذا نفس مكره ندن السوفو خاطر ويلي لنا كوك الحوس اللي قاد يسنن يزران شطوح دا شارين أردينين ماشي كان محسن دامك سانكيني دامك تداش يسن غاتي دينيغ قارغ دايني مسنغ أي مسنغ نيغتيد قارغ تيد وحبس غارا وكرق وين مزمر خنق ماشي غير نكي قارغ تيد دايما ماشي 2019 16 فيفري 2019 يكوماس يقدر داكا هذاك ونا ونتد قلي فيديو صافي 5 سنين هيا قميد هدرا قلي فيديو قسمي 2017
زمر ما تم الجراينو 2017 رحت كانال السيت حسن فالونسيانا حسن قلما تعبة حسن أتفهم باللي 2017 2017 2018 2019 2020 هكذا 2021 صافي 5e année رحت تلت هي غساقي لا يون يعني والفقارة ترى داك يصرف إذا بدي ونادي هضن تحسيس طلايا أين دينا هو ماشي ديني مرا ديني كينا غادي عاود غوانا غادي من اللعبة اللي يزعفن إلا يوان دروسا ياكويا هايكي وزنا الطون خالغو لكن يانا مزيان وسما واقيلا مازال يسعر 50 سنة قد عمرس أركازا كيني أزديني خطورا سين ووالن ناخ ثلاثة يعدى ثلاثة الفوطات يقعدن أبسموت القبيلة يعداو كويس قد في أرمانيا تمقرانت من كوارين ثورا قلان حاشا تموت القبيل تموت القبيل التينات ثايضين 4 مورانيين وتتصدر غارة وتحسب غارة المدى اسما ريح السبنت اسما ريح السبنت تحسب ثلاثة الفوطات قاعدين 18 شهر ياكي أثناء 18 شهر الفوت 12 البريزيدان سما تقول البريزيدان الفوت 8 لا كونستيتيسيون تموت الفوت البريزيدان تموت القبيلة جامي فوتي 0 فوت الفوت 8 تموت القبيلة 0 فوت الهجرنيار تنقارو ساقين الليجيسلاتيف تموت القبايل 0 فوت إلا يوانا مكيدينا دروسايا واحد 15 يوم يقدر فرس رغاكاكي واحد 15 يوم قلنا قويضنا ثورة زنت وقيلة زنت سكرتير ناسيونال لا فلان أنه وزارق على مدى قبيلي نذكر قوانس قبيلي نغوسين على قبيلي نغوسين أمشي دينا أسا أزكى لا فلان إلا إلا إذا زمر غادا سيني بالك لا فلان إلا غير ذاك بسكراك توقورت قسمتينا كاع النبان ضقوهران قورقلان جلفان قلغوات أهيتي إلا لا فلان مارقزا كيدا قد يعقل كسمور القبيل وإلا راه إذن كذا شرديني غير القبيلة السا مزورنا لو كان اللي غير خاصة مي لا كتخدم ماشي كيو تدارت كنا ولا ميري كنا يونا تيخدم أتروحنا كل ميرياتي شرو قندا تعلق العالم ني تقديم تاكيد كسن أدرنتاكي غير مكاني لا ميري الميري بغانا يقيم الدولة على ما يقيم أنا غادي يروح يبدل نوايض درن وين راه يقمن على ما ني هو خروس ني البيرو ني مقام المير أجيلي المير إما راه يقيم فوفو تايس أجيلي على ما نيكس أذرنون إلا قذرنون ميوتي دينا راه نتسوى ولاكيا وكير إدوينا كان البريزيدان إليجيتيم إذا عبد رايدين ويقوي ضار 10% باللي ذي الوطن وسار لا ليجيتيميتي أمين يسعى تمطوط وتعقيد راه كيف لي با ليجيتيم هي غرقزني دينا أنا كني أسا غزكا لا فلاني إلا غندني ميكتمور القبيل ولا شيت إلا قد يكساغ بالبلي ولا شيت بغيغ أطاس راس إسيسينا خاطر الناس دالا التلفزيون الناس واحد 3 أنا 4 بردان يزدي عاود بغيغ باللي السيد غير كاز النيرنين
بار لا فيديو بار لايف هذا زدينينا ولاكيا سنيغ دا ولاكيا السا أزكا على فلاني الليلة مكتموه القبايل ولاش تورا ثلاثة الفوطاتي قعدان ولاش الفيلتا الفوطا قعدان كتموه القبايل إيه يفوك فلان اللي غندي كتموه القبايل يفوك إسلينا كي فوك ويذنين إيكار بلاد ميسينا كي ولاش إيه ماذا قلنا القبايل ورن شرقوان دا إلا الميت كتوزرين قليكومين قل عروش كتمدينين القبايل هاد كسن العالم مني 1933 هاد كسن هذا نواقي جوا مسيو الميراث يخيم الدواس إيه ساقي ذيقي يبغي غاتي دينيا نحبس نغيدا قدفهم خاطر سالوف تاقي على تسدو على الوين ني كتحرص زر تبع زر ما الغاريس ادي الدوار ادي قص اذا غادا اذا نحوست امكرنف ابريل إذا عجبكي 242 نحباس إقلان قلحوس أفين تهدرن أفين تخممن أهوان دانتسنو أنت تموت يضر وانشتا السلح الدقي عندنا كاكيني ذا شد يصبح وقت الفاندو يغلي الفانتيا الفانت وقيلا يروح الليل سلا داغني لا رسام بالمدينة لا بلاس لا ريبوبليك الليل ولاش اتصل القبايل يروحن إذا قاغ نساو الشطوح النيف النيف هاكي أنا مكيسقارن النيف وقيلا كتموت القبايل زمر غاديني 95% تظلن تحسيد مليح باش غاديني يانا الهضور وروعة لا مليح يفهمها تقبايليني تقديمتي الدار تسمى السيد بلي تفهم يون لا تسوى نقرا داك كي الهضور شطوس سلمعون كني قارنا كني سلمعون ماشي كلس ماشي دايما نقرا الهضورني المعون هذا اللي ساقيني 95% كتموت القبيل تصلان إما راه يصلي يون يخدم هكا ومان أرمان زارنيس النيف أيوان 5 كاكيني أيوا تعالى نجبد نتلت نسعوت النيف هادا نسفغس الرون نقلحوز ماشي نلقى كان رون قلحوز هاد السير زارني كتخدم هكا هاد السير هاد الجبدة غنتلت ما غنساعة غنزارنا مولش ونساعة نزار داش النيف تخدم هكا وين كان رواي كان مراسيني ما صايرني با يخبك الوزاني سايغ النيفيه هي قاعدة تصالان 50% واش تخدم ماكرون لأنه متقال ما بان النيف إذا قدا الديوان الدوار يروح لعرش ردينا نوقفو 4 عروش إلا ندينا قلجا وقفو يغرم ما يشلط نوزل لقينات أتعيد تونات أتمليكش الدوارات مليكش أتعباس أتعيد صحاب نسدو ثقلش نجمعنا نوقفو الحبس نوقفو وتروحو نارسينا المفغن ديال الحبسني إلا ندي نوقفو قدي إجانا الحبسة بقدر وين دنا في قدر وين خمان يواس
اختيارات يوغوس اثنين ناغ الحد ناغ ثلاثة ناغ أربعة مي ماشي كواس الجمعة ماشي كواس الجمعة إما أنقار النيف إلا قال خمسة كاكيك توري لو كان دو تظلنا راه قاسيني غايتو القبيل وصلنا راه ما ساعنا نزارن إذا بديت تصلان كان تلقى يغدو ولا خما كيتشاف كاين الحاجة ذاك كسل ماس قدميس شافني الحاجة أجبستني داك أكيد النيف زواقي النيف أنت نسدوت أوه هنيدا سلوفت وناسنا 54 62 ولاش عشتاقي ينحبس في السرسيس قاعد يخدم انت السرسيس بلا السوفغن يا روميين تحوس لي توريست من كلي غدا توريست مي ذا شو اساسا نقول درار يسدرامي بردان يتعسى يتسوي لا ليزون يزمي بوطو انتريسيتي وساعة غير نقعد لك سواحني مصيا كاينين لاقشوش مشطوحو ديما غير تنكحل تشكي نروح على العسا تمسعفا ذو مسبل وذاك مي قارن المسبلين هيثات ولا شطاس الغاشي كسران ذا شي ذا مسبل ذا شي شاف النظام ذا شي شاف المسبلين ها الا الجنود وذاك قرص الجنود ويني الا ند عسكري وكي قرص ذا جندي الا ودا مسبل الا شاف النظام الا شاف المسبلين الويدين كي تشكي اش قعنا العسا غاديو تسوية العسا مي لا قد دوغ مسبلة دوغ وين يساعة تنكحلت نكي ولاش مشطوحة 16 سنة قد عمري و 17 سنة قد عمري و 18 سنة قد عمري و ما قلت 19 سنة قد عمري سون كي توتفاق بليسيغ تورق لي ذا السلغين ديني الغشيم امكي تهدرن انكي دمس مجاهد انكي جديدة مجاهد يا قليل الحيار ابليس يغتر ترونية استريسيتي بابا يرحم ربي افقي دراو ازدغطل 8 شغمس لا تورتور افقي دراو صوان تدي ازدخل القهوة كسل مسخو ضقيض تنادي القهوة ويكسان مس وفانت بلي انا سميك تنقدرار ميك ذا توريريس نك انا سميك ذا توريريس هي غا الحبس تورا دمرضان دا لميك يا كان دا طريق من كاقلي بخوم يتعيشها عندها طريق قدرا يقلا يو 8 شهور الحبس ابقي دراو شو راس الغلابات أول سنة كاينين كلمتو مجاهد جديدة مجاهد الوين تسوق هذاك وتصدر غير كيمانيو بلي هل ما توحر ساعة كي تقرا ذا شي قدراني يدير أين يخرب يا رومين ولاش صافي ضربي كتدات يوقلما جامي خدم تاكني يونس والمتهدر غير كنت تموت القبيلة تموت القبيلة يندير الباطل يخدم ولكن ويدي جارنا الحبس نوثنيا أبقي درات سلسيس جميلة وانشتا جي مقرني كان أكويا أد ندم 5 غيدي يدي روحو قل مروك سدو نار تونس الجوي داك يعني اللي ديري جا مقرانا ندير خاضر ندير الحسين أحمد ندير وناس من بلك السويح ثانية يمد دورنا كلا بيوني يدي روحو قل مروك هتروح لتونس صب انت ندار هنا الميزون بلونش هادو كان صافي صورة تيق ينفيزين يتنغان ديجا ويجي ان 66 ني كونداني الحسين يتحمد الموت سي هذا بلا تنغن وسن كاسات كتموت سنين ساعة تموت سنين سوف انت تسروي انت دي صباح الدين قلوزان انا قالوا ويجيني كوني هاتشا من تسلانا نزال نتناظر من الاسلام وكيا ها لا خطر ديالنا ذاكيني قداش بالبط ذاكيا ايش كتقال الاسلام هاكيا زخي واش راه يقبل نشتاق البطل
خاطر يتسكن تاكونا ذاك لي سيستم كي ميقارقك لي ميرسونيير لي ميسيونيير لي ميسيونيير لي منو يسنعني نو ميقارقك لي ميسيونيير الويدا كني غراك دي الشيخ ني يجي فتونا كني تروحونا كنا في المغرب وين رسمو قبرين تقوس الجماعة كما راكم ماشينا في 12 من ساعتين ويحبس راك الخطبة هاد النفس الويدا خاطر قارق دايما تموت افسيني ثاني الفرق لي ميرسونير لي ميسيونير يوت الجهة ذا جدرمية ذا عسكري كيف الدق يوت الجهة نقدر افدا خرتي وقيد الحرم وقيد الحرم وقيد الحرم وقيد الحرم الحلال يوري لي هاكو إيه هي ثموت القبايل أقليا غير خبر بلي ولاش اللي فلانزك ولاش اللي غندي وين دينا انك اسا غزكا لا فلاني الليله مكتمول القبايل ويتسيلي ورا توري إلا قايد سنين القبايل ما إلا كراني في قلان يتسنى لنا نسانس وكا يرنا وقيلا ديال واس ونتعدي لها أذن لنا نسانزيك خدمنا كاكا تلقى منا ماني وقيلا طريقنا كاكا انكي قدا مرتي يغلوضو قدا مرتي صولا قدا مرتي يوزامك ولا ورتصوم ورتصلا ورتصغلوضو ولكن يخدمنا كديد ما ناديق ما كخاطر شغل من دادي قال تغلو اللي خمامات ترى ولا شمال امكان من ولكن 95% يتوقع داكنا ما ارزاق الكونزان زعما الا قادر روحنا تساويني زمزيني نتساوى كنكواسيف ديال الكواغن قالنا انزل السيموم هادو غنوكن لان انزل السيموم إما راه نسيرتو دماغ بار نقمي وين ما والله راح أمكان رونجي تيويني قوامان ورختني رونجيني تيويني قوامان إساسنا كنيك 30 سنة نيك 40 سنة يا نيك 20 سنة قد الدوكال ولا شوي ترقان كان الحاجة قوس ما رقم الحاجة يحسب أصنا ربي غتقيم 100 سنة أمي خامني جانا كني لي كولونيين فرنسا تخيل الجامي غدا هذي وسيرنا وجمال نعدم سورة هي اللي وانا ديك الصباح تسدمني مولا تسدمني صغارنا دين جان داخلتي كلشي قراص ونتا تقدر نسير زود ما ونص سوا كاد نكاس بها ربي هي نظر الصح ثمور ديجا ديك زيكي سلافريك وسعرة تسقومان سورة تكملو كداوا قسمي يتحمى كالقاعة كنت لا كي مورا مدناوك ميم لوروب تلازيك تسمى ترميدين تورا تحمر متقاوم وداش عطاس قوامان ثمور فيرمانيا النار زادا الزادوك ثمور القبيلة أكثر راه داشي كدا قاس نخدم شحال تيكرتي خمام ميو قوسة تخمام بلات الفيديو ديريكت الشفيق ديوناتي يقبل 54 أقبل 1954 أقبل الديوان تدار تقول ما تدار في وين دالولا ولا شويك ساعة البيت المزاخ الخميس ولا شويك ساعة لافوس ولا شويك ساعة نمان روبي نزاخ الخام تروحون يرقازان ذات خدات ديوان دوغمن يديد قوامان ناقي بتيد قوامان لين قال قال يساعون تبتين لين قال يساعنا يديد اجي نخدم شوشو سو عبودو قلواش عبودو ولات البوكني قلواشين شويني سير نخدم خاطر عبودي كرير نعطي خسير وإذا كان نخدم نتيلوين تايلوت مي عبودو قلواش نخدم يديد نتساوي مدزك سمان نغتساوي ندزك الزيت توخمني الزيت تروحوا لعبادات هذا غتشرنا يديتي داوي ساقام السير زنزكت يتقلودي يتغم جاويني الضبسييني ونات يتظليتي وسير شوية قوامان السير نوغان كنا نستي زعما غان سيفيليزي فنوني خامان هي غالا دوش هي غا روبينيات هي غالي ديو اتورا انتي لا تمورس الشوار سندير لي لا سيلا غير اللي السيدي غاكني دينا الريف الجزائر واقيلا البرج البحري
أكثر شهور يجي تقل ما يوليش تقربيني أصحابك الناس يجوا صحاب الناس نكونين ساعة مرزيك تقدر تقول مزيك 4 سنين الساعة 4 سنين ساعة زمان سورة غتول ما تسنغ نفتق القوامة مرة جوض الموت جوية جيان يتبحيرين جوانا قايد كوما سنين يغتورا قل دوتا قيدا بدا تسنغ أنا نوكساون تساغنت لي بومب ويش بزماني وا أديو قمي ولا بومب تينس أسي السومة كما نسي الجارس وديو أدي أغلى بومب ديالنا زرا مروان دا نصوض لا سيفيليزاسيون التقدم هي بلي غاني نسن لي دوشات روبينات لافابو صاليش الجوامع والزافي مانيك تيجوين شغلنا كنت كالكير قرصنا لي شاطوليات اشحال تليوان كتمورس القبايل كتودرين تيليوان وغنوة ما نخسرش واش تخسر واسمي دنو الفانت لي فوس ني يغتروحون وما البيت الماء وما الكابينيات إلا يون الزمان ولاش الكابينيات هاكي تروحون لعبادة يخزران إلا يون تيرحم ربي تذكر بس الخير ويموت راه إلا دام داكلي وارثة وقل جاية قونا ليزي سيار أنا مرة نهدر نكيس نسقسير تشكي مرة ذا زديني غاية مرفضة خطر ذا مرفضة منتسا كي مرفض نصفض نسود غاق إلا ولا قايس إلا نقاد السن حنا يخسر ولا شمنا ولا شلان هاد الدماغ غاغ وتحال شي ورا مليح القوا غادا اشكرا يروح حد يسرح إيوا 40 إما ريفك هاد الدماغ غاضي صويصا يروح ولا شمان أسورا يا غالا دوشات يا غالا بابو يا غايانا غامان تموتوليش لعبة مسنكان سورا يوغال نتيقيتني قوامان ليسونس المازوت تقلا وطاس ولا غامان إيه إلا قابل لي إلا قانك نحبس لي فوسني روح الغابة في مانيك ما لون ورباني سير حسن الغابة غتقارنا دوغان د الغوار الخلاث كزيك نسنت صبون تارو داينين هتخملي بزوان صدرهم شوية هذا روحنا روغوزي أنا حبست لي فوسني الدوغان تسلي واني إمي خسرنا كنوامان نكوني ساعيوش تادا كتموت قولمان كتدارت قولمان نقرص تادا بفار عام 12 تغرر أمان لا نفرو هكا تخدم من ومان ذي سماضن أصافي غورت 40 سنة كمي خسر الومانيس ذا خسرنا ما تاداني تلايو تخويش سنيك سيا كان يوساون كان ذي قد يخمم لي فوس التواليت البيت الماس إلقا روحا نداو تمورس الحق ندار تاداني أماني سيفيني تورا يونوت نسس لان كرا 4 ساعات كانت تبحيرين دواس سن فايسن سن تبحيريني أمان مقران تادا مقران تنسا قواقفد يرا قسمت شفاي مثلا دنيا أروح نكتو نقوينتن صحاب قبوت ودرين نيرنين أتفلدن فتحون مليحة في سيدي عمار أقبون أوك زمان تقول ما السن زمان تدار تقول ما تدار نحسن هي ذا شردينيخ زداعي وذا إذا قد تقسم مليح ذا شي ذا غدي قوين لي 16 فيفري 2019 خاطر كوغاري جاما دادر غا 22 هكذا و تدر غا 22 لي 16 فيفري 2019 يقوي داين دين لانيفرسيتي تم قرانت
الشيخ مقرانا لي بروفيسور مقرانا يدينو الفان قدو 2019 le 16 février نولفان لي بروفيسور مقران وذاك خمنت ويديك سانتا عطاي البروفيسور هي اللي ون كتمور القبايل توريث الدنيا تمغارث ضمغار صمطوط زرقاس ذقشيش تقشيش ساعنا كل بروفيسور الجوفنسن أنا ناخذ إميه دراكا جين لتي دي سانت تجي ميه دراكا جيني ذا غنتسا 27 شهر يا جيني زينو فرو إتلين ثورا أدرنو غوالي يقاذ يسعى زيكي لنا وقبل 16 février 2019 لاني قاعد يخدم لي زاسوسياسيون لي كوميتي دو فيلاج لي سانديكا يكبرني لنا كني نزيك بارتين بوليتيكني سورا وستشارا كوشي دياو زيني يون وريد هزك سن كوش دي عيوز سودة الحساب دي عيوز واحد خاطر ذيك اللاني قد يوان أكثر ويجدني هاكو إلا قازيلين كتموت القبايل لا فلانا يمحى ذا شتني محان ترى لا فلانا كتموت القبايل ذا الفوطة كي وين دينا أنا كناس السان لا فلاني إلا السان أزكى لا فلاني إلا هذا لا فلان كثيرة الفوطات قاعد أنا كيك 18 شهر نكواريا أفلان ودي قيم كتمور القبايل ولا شيت إيه كرا إلان الحاجة إلان زيك هذا عاوزن تورا ويداك نيا إيقو غالنا كنا كويت الشيفان يانوغنا الحبسن باللي كرقونا يوغانا الشاف تقضعي تقول لي كي نحبس على المموت انت كول لي ياكي نطرطناكي سوري فوك وانشتني سورا كوش الديفانا نختي دي كان نختي وإذا ناس نسرحنا كنقول فيل تخيل المعاشة ديفانات في النفسي ورا 4 أيام 5 أيام في النفسي صار انتنا ندس نسرحنا كويس كسلمسي بردان هادي فاكان خميس سرح لي الناس نيارد فيل كي شتوا خاطر وسالت كوراشة دي روح على زي فيس نقارزي وين نسني سرح نقول فيل تبدا نقلبر مشورا عسين داخل خامني إلا انت الميتين مات تقدم لانسان اما راه يحضر المود جوان جويان او سبتمبر ولا شقل قوامان اي ترى مما نفني بلا خمنا كاكيا هذا سجلنا ازار نسن ولا شقل قوامان راه ترى الدم مزيان هاد اختيار مزغان قواسيف القوا غنشيط واحد تخمى كاس تيمو ما تسلم ما هتغم الوضو فوالا مصغرة سوكتي الصدوة عند ريت عقل التورة تاقي تما شاوت نتريد تيزمر تسطاسي قواسي وشن يتشيستي بحال الكرنب تما شاوت سويسيت زقليت قرمست شحال ومتيس ناس روح عقدك عندك وفاك عقدك علمك يمكن يخل موش نمشو موش عند سيد مدادات يروح يجمع دوك يتمسك قد 21 قشن ينسي واش شمتي بحال الكرنب امشي لا الكرنب ناس الا اياو يقولني درت بحالني نتريد الناس ما شم بلي سرخا ويونو للسنيوا يسي لقا كون قنا يسلو كلا كتا صلوان السنة كاكي قنيتني اليوان الناس كوماسي الماكلة تورا الناس ماذا كذا اللي غير شي غير كانوا فلا غادا عسا مش تسريدني غداو
إما تسدو دا وندغر يولي غير يوتي غلتكني يعوس المدقل يعقل أفاف تبحث إن الكرم بثان شنس وشن أتسري نسلت شو زدت تقول دار لنا واحد 20 سنة متسدونا ذرولن واش بذكا واش بذكا أمسغ راسنا في صلوان سن يقيمي ونسجد يقول هذا مقيم إيه وين ناس ترى وشنيا يسبني ساكن تقلت مزورات ناس مسخرة في الصلوان غندير يتعقل دورة هذا غنتسا سورة نكون يسر قبايل إلا غندو كداس بلي أنو ستيفاوتيني تمورت القبايل أتدنا القاعات ذكرى إلا ند الحاجة تمورت القبايل نعدم الزكس كلشي الزكس كلشي خسر كلشي نعاودت الخدمة زين نفرو مرة نعاود ميساوى غيس كلشي كان نكوماسي إلا كنكوماسي القراية القراية كيان كوماسي أنا كالصغارنا كاكيان 62 رسالة قاس الحبس سورتو سينيران 76 ساون سميتها رانا كنت لا غابيزي إذا قاس حبس ومن بعد نغال تريقر النغار يدور النغار تنقلي النغار زمري النغار اليسف النغار تمديني النغار الحبوس النغار السبيطرة النغار البحور النغار اللي كنت النغار نخدم كويس أدو غالنا ومن بعد وراو النغ القبيلة النغ إلا نقل أوروبي إلا نقل أمريكي إلا كندا يا ناس أنا كذا قرنسان أدو غالنا اللي ونقشوا الميتين أرادياوي وذا جونيور وذا تكنيسيان وذا الفيترينير وذا طبيب وذا شيروجيان لي زونجينيور يقاديسا اللي فورتني خدمن ساعني صور دي دونا خمل وزيدات إفرزان يوم بعد ويجي نظني من قرك 4 موراني إمي سماغا كان 4 مورا أسوار إشاويين إمزابيين إترقيين عرب خاطر فيرماني ثم قرانت 5 مورا الساعة القبايل إشاويين إمزابيين إترقيين عرب سيقاو كتي مورا ومن بعد ذاك تبان أدخل من ولوز نوثني مورا إمي رد يغلي الحب قويرنا أدي وجه ضمن أدي يغلي الحب القويرنا المعقل أد روحنا دين دايما أتسقروا بنات قوت ما روحنا الخدمة يا ناسنا في الخمس نلحق الخدمة أقبيلي نغم بعد يساو الخدمة أقبيلي ما يساو لا كارتي دونتيتي لا عدميس أسال عدم يكرتي كل ديار أصدر يجرى سوق مغاك أجيني غساو فيرين يرنو تزكي النفس والله وتقلق هذا عدم نقلي من 33 أتستحيق الزرق أرخرها غتواليخ جانا إلا يونس ما نقبل 1980 حمد كير وندلني كان داك ذكر السايق العدم قبل 80 نكي غير ميت 80 يقعد عدمني قروح قرويو قولني كسرت قلبادو 1980 يكسر العدمني قد حسابيو ومن بعد لي زاني 80 ديسيمي ديال نوفا العدمني مزيان قبلت بيقوس مدي النوفا واقي تورد واقي دعدمي واقي ولاش تستيقيتي دما واقي جزائريين تقيت قرار دايما دعدمني من 1933 سزوغني الجاني تزقواغ زي زمان جزائريين اكو يكتشور يانا غير الجزائريين نسانا كان مخاطا شديدات إيه هي أتيدي تموت القبيلة انديبوندونس
أقبيلي غادي يساوي القيمة تمقران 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 تندا يبغو يروح غادي يساوي القيمة والباقي ثورة. شحال القرون هاكي القرون ماشي السنينات، شحال القرون هاكي وزريقة ما 10,000 القرون نا 100,000 نا مليون نا 2 مليون نا 10 مليون القرون ونسعر شروطة ونسعر تموت ونسعر القيمة يسالوف تكمل ما كويا غادي يغلي في البورص 62 راه 1962 يا راه ونسوارا ميم با تيفدن تيسكرت تيفصلت يكسم ذا شي تيفصلت هاكيا كان تيسكرت تيشيرت تيسكرت لاني قاعد يقان تيشيرت تيسكرت وتنسوارا مرخص إيه القبايل كرقوان داتلهم روحا غسل حدا قاعدنا كان ليلة الكود السوفريون كود قبايل الليلة على بلاس لا ريبيبليك نين أي تديرين واحد 5,000 10,000 القبايل ويا القبايل دهدر على في دارين فوهرنا قسمتين غا النبي ونتقرا على قد حسابين كينيا هدا في قاعد يهدر انت لو كان نروحنا كل بلاصه لا ريبوبليك عندنا 5,000 عندنا 10,000 القبائل سير خدا سنسي مغار سنس مغارين سنس كوش عندنا 10,000 والله ما عندنا 10,000 قار دايما شروان اللي خلي فيديو قال اللي قارن باللي اذا قاعد نفخ قشوش مشوش صرا بدا شاف قشوش مشوش يقدون ميمي غردين النق ما الا ويك ساني غردين داخل خميس يزمر سني حق لكم ساعه الدوانه خزرنا ميم كرات تبعنا يغردين نوي هذا المانيفيستينا اغمن عنايد ويظن يمششن المال تيمغارن غيمغارن غارشن غيدا قدرو سيفن دويا سواعرهم روان دلان الحوسنا نصوفا نحبسنا واه يعني واه لكلاشنيكوف لا تسال كلاشنيكوف ثورة غاديني غا 40 سنين داكي ثورة تصبح الجابون عقلط وسكور تسروت مطون هذا عياض كلها ما ثورة زمر ما السينما كلها ما يتصفي العقل هذا السينما تنحسني يكمل كوين يقيم بصح ودي قيم واش مات ورا 242 ينحبس يونور يخوير ذيك سنتا ميطوش يونور يوخير تيفصل يونور يوخير أوشود زي قادي الدمن العدم جينا العدم نغشترنا نغينا دوال نغشتب ديال الحاجة يقوتي الدمن ثاوي نغي قادي السن شرديني الدمن ثيانا الحبس يسرنون البروسي يسرنون الخطية إيويثني لا تنزين برا أياك أسكني النوفاش أثاني يونو قشيش ديجا يعدنا نزر سمحتو يا الصباح لي غادي مليح مليح لو كان دينا غاري والله الريال الجماعة ذي السبت مختمرة ما قرب غادي يدير زاس الحبس يلا أرقم روضو أردي نوزري غير ما أمش ترونسبور يدين هيا وين أرقم أريد ذيك 8 أرسو قرص الحبس ينس حاشا مازدا عشان ما ردو غير الوخامي وزكاني غادو غاد يوما ينقدور فرد سيدي غير قرص الحبس قرناس الخضير هو قلنا تيارة عني سي ساكن يحمل راسو قشيشني غدا ينوفر أما شرنسا 242
لا فاشو إلا وين وسنسن موسى إلا وين غني إلا وين عدن كثنا مكارتات ريون أتونا تموت مكارف نون تموت نسن مكارف نوني بردان نسن مكارا خلمن تموت نسن مكارا نمعقش تقوي رانا غنمحمدت أشو ذرين قرغتي دايما يا الجمعة يا السبت سورتو الجمعة وداش تدارتو نسعر الجامع وداش تدارتو نسعر بالوار لاني قاعد يحفظن شطوح الهضرة تورا كستا سوالي الشيخ نيج 19 دقايق الساعدين وين نكسنا دينينا دادان الشطوح يتغشين يتخدت خاطر كلش دا حفاظة كيا دا يفيدني غاكاك 27 شهر ياكيا تغشي القبيلة أطاس الحوايج يحفظن أطاس يقدقويت يراولا ياكيا أطاس يقدقويت يراولا ياكيا إذا يراولا ياكي نشكال تروح دار تيراولا تدولا قرا تحبس زيك ساعة تختار دا شاتو خم الأحباب ودي خم لاسوسياسيون ودي خم بارتي بوليتيك ودي خم السنديكا ودي خم بارتي بوليتيك تمراجينا خاطر ناس قبيلتين هدا كانت ولا كالموالانت ماشي تروين كان ديني تقرا ولا اتوغادا ناس لا بارتي زميرا اتوغادا بارتي بوليتيك تقرا ولا تاكيش كل داك الغاشي شون السوق اما كانت تروح دارو مارشي مارشي البوير انا مارشي نسيدي عايشنا مارشي قوقبو مارشي قوقبو سيدي قوسلناين قوسلناين دوس الجماعة السلناين زنوزوين يتسيدي الزكس الخضرات كلش يتسيدي الماد داغ الماد داغ ولي يتيقطلنا غيود سرتونا عوديو حاشي الغماني ولا شخو داغ الخضرة داغ كلش داغ التبار داغ الشواري داغ كلش الماد يقوس الجماعة الطوموبيلات الكاميون داغ كاميون داغ فورغو داغ ضيا طوموبيلات قوس الجماعة إيه وذاك السواق يلون قوسو لا ماركا ديال والبوجو والرونو ولا سيمكا والمرسيدس يلون لا شاديا دونك ساكي ميقانا كاكي ويجي قانا كاكي ساكرا ولا قالت تغادا بارتي بوليتيك كتب ولا مشاتو غادالو وزميرات تخدم بارتي بوليتيك سيدي عبدو السنظر مليح ودي مزقاري يدك ودي مزقاري العقلية يدك اني كود مزقارا كود عقلية قولني الله إيه شوية غنساعد اختيار ذا نوزواتي ديال أما لاسوسياسيون أما سانديكا أما دي كبار إيه سالوف تساقيني السلم في مولاني وين إلا نقول ما كن لان دقس يقول سنصوت غالا السلام دقس يقول هذا غالا أسنيني غاكويت تنمير في اللون سلمي وي إياتو الميتة دارتي وقول ما إمغارنس إمغارينيس إرقزنيس الراشيس إباثانيس إدوراريس هذا نغا سلمغ فملتي ونسياسة فملتي وتسرتيث الحبابي وتسرتيث صحاب لي فافاس إمغناسن لي فافاس السادة فلسن كرقون دلان هذا سنة غبكون يهضو ربي يدعني أنوي نجمعتد يكاي تسلم يحسن يقواس يا نصح نيختي تقلب فيديو ورقاع يوتارقيث هاي سليمة سيكان حكي اختي تقلب فيديو ثمورتونا الراوي سكتوغان كتموراني انتي براني نروان داروحن سقسا شغلنا ناني تورا اللي فاسق حكمن تورا سميتي دني غاكني اختي تمورت الفيرماني تم قرانت الساقتي ديني اللي فاسق حكمن كتمورني القبايل إلا الحق ميلاقنا
أنا السين يلي ون زقنا غادي يسين دا شي الحق، أمشي قفنا الحق. الحق انت الصح، الكتب انت الباطل، وكي قرأتي دايما وين يبغى الصح زوين ذي الحق، وين يبغى الكتب زوين ذي الباطل. إلا غادي نفوق الباطل غنوغا نهضر فوق الصح، بلي غنولنا أكن مالا، أنمي حملت أكن مالا، أنمي عقلت أكن مالا. إلا قا أولا مزوارو قداقا نزمر نجوز مما خامني ينقينا كن دايرك أكويا تيغرغرتنينيك داينينيك أدي مسخ الشطوح أدي خاص ما برزني كي نتعدى كني داو خاميك داو خاميو نيقو خاميك نيقو خام قويضنين تعدى رزق تعدى رزق. إلا قد يزدي إلا قد وين إلا قد يزديك مليح مليح، خاطر يقوس الصبحة تنظل مديت نكاسي نظن يقلق قنيلي أزري غيرنا بغادر تجميلت يسداتني نجمعنا كن وقيل قات غبرين يقل نجمعنا كنا فينا غادي سينا كن ينكي روخات بوتيغو يجينا راد بوتيغو فيها قفل انت قورت الساروت النجمة تدارتني أنا ناسيها ما شاتي لدا وقي ديال قزن وقي استعرف عيسان أني القزن وقي ستصنيد تجوفني فرح عيس مليح مليح يعني القزني شحال تكلت الطريقة على التلفزيون عرضنتي دا المغربية الناس روح غدوة تيغو فيها فيني تقولت ويوم كذا عدي زعما يبدل بلادي وغاد الديبيتي الناس لو كان فوتي غيماني وكان يروح وزي خيط قبل هو قد غادي الفوطة تقبل إذا بدي فرا فوتين 10 مدان أتقبل وقد يجي في لك الديبيتي ناخذ المير ناخذ الوزير ناخذ المينيستر ناخذ البريزيدان إيه أوين دينيغ سنماث عفوا ثاسي ومغارة جينيا قرض محسوبة لا تسوي عن قبح الشطوح ولكن دولي ويكشن يتشوليو إلي ندير ضماغا كنشطوح نعسيت هاد حضرة إلا ديبوندوس لكابيلين مي هكا كين ضمع غريضة غاري وتقارغارا يروح يطمع زمر غايت هاد حضرة غا إلا ديبوندونس لكابيلين السمز والو ما يلاد إما راد يغوث كان نفوتي غاسكانيا نربحي ما نغيلا ما بغاد مثا تنميث أرتكل كنغنين إن شاء الله.